واش من نيتهم هادو مشاو يشريو الحواله؟ شكون هادو اللي مشاو يشريو الحواله؟ راسكم واحد القضيه، الناس شاريه الحواله اليوم السبت بحال العيد، بحال بقات العيد سيمانه، كلشي شاري الحواله. مرة. غلا السوق، غلا، غلاو العياده والحواله، كيشريو الناس الحواله بحال غادي يشري العيد دار صافي. وديك الساعة كنا نخليو العيد، قول له كنتو ديك الساعة تهضروا تقول لهم حنا راه عندنا باش نعيدوا، خليو العيد، راه حشومه اصاحبي. كتبقاو تبكيو وكتقولوا راه ما عندنا باش نشريو العيد، حتى انا ما عندي باش نشري العيد. وهذا هذا هو المشكل. شنو باش نشريو العيد؟ راه حشومه، راه شوف راه كاين اللي ما غيعيدش. حنا راه وقت العيد ما عيدوش الناس، والله ما عيدوا. هاد بحال خروف انا حشومه الدراري، دابا تزيدوا تغليو السوق الله يهديك. خويا هادوك اللي ما عيدوش في داك العيد ذنوبهم على هادو اللي اشتراو العيد، فهمتي؟ حنا راه ماشي ضد الشريعة ولا ضد السنه، حنا راه ما داش بينا نذبحو ونعيدو داك النهار العيد كيدوز عندنا زوين فهمتي باش نفرحو وهادي. ولكن راه هاد الناس هادو اللي تيبيعوا الحواله ولاو لاقينا تجارة، ولاو تيتاجروا بالدين، تيشدونا من داك النقطة تيبيعوا لنا باش بغاو. انا نبغيهم يزيدوا لهم في الثمن، ما عنديش مشكل. ياك حنا ما غاديش نعيدوا والناس اللي بعقلها ما غاديش تعيد حيت احتراما للقرار الملك ديالنا. انا نبغي هذوك اللي يبغيو يديروا فيهم عندهم الفلوس سيروا تقمطوا، فهمتي؟ قال لك فلوس اللبان تيديها زعطوط. يو السلام la famille، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد، المهم حاولوا توصلوا هذا الفيديو ال maximum les likes، شي commentaire يكون زوين بحالكم. ما تنساش ديك abonner كيف العادة، كليكي وجهي حدايا كيكي، لا ما نتصدمش غير بوحدي. يلا إذا حول ولا قوة إلا بالله، كل مرة أنسى الفلتر يا أخي. يلا يا جماعة حنفتح live، تعالوا لو ما عندكم حاجة. يلا. علي انا تيبقاو يبانوني البنات في التيك توك، تنقول البنات في التيك توك متيهتزاش. دابا عاد فهمت، قول لي الفلتر، قول لي ما تما زين. ما زين تما. تابع في هاد البلاد السعيدة، يعني شي البلاد السعيدة والله خاطر تتابع حتى هادشي. وانت راه ما تشريش معاهم حتى الصندوق ديال الصباح، بياسه باقا ما ضارباش عندنا حتى شهر. حتى شي حتى اخو عمي انت تتابع تابع شهر ما فات وصايا تقشط. خويا راه تابع النيس والله. راه يتبعوك على صندالة د الميكا، يتبعوك عليها. تلقاهم هذا ما ديرش معاهم حتى لا بغيتي دير كحز بعيد، فهمتي؟ كحز بعيد شي بلاصة ما تيعرفك فيها حد، وسير انت تبحر. أين هو البحر؟ إني لا أرى. خويا هذا راه ما بقاش بحر ولا فيلم ديال الرسالة. هذا فاش كتلاقى بعشيرك اللي يعرف كلشي. الله. Oh shit. لا لا، شيفور عتيق، شيفور عتيق، ما عندي ما يساك. القورية صاحبها هذاك اللي حاب يحرق ويديها قورية. يا ودي حنا راه شو، حنا المغاربة راه تيقبلوا علينا يا المغربيات، خليني مهنيني. راه تيبقى يقول لك نديها قورية، نديها قورية، فاش يمشي يشوف داك الهيت تيدور الاتجاه للمغرب صافي، حيت المغربية هي اللي غتقبلوا عليها بالو. نلعبوا واحد اللعبة، نتوما غتسدوا عينيكم وانا غادي نصغر راسي مزيان ونتخبى في واحد من هاد الطواجن. وملي نحسب حتى 3 حلوا عينيكم وحاولوا تقلبوا عليا. صافي؟ يلا سدوا عينيكم. سد عينيك، يلا بلاتي، يلا 1 2 3. سير تحفظ، سير تحفظ، راه عندك الباك. اخويا ما عندي لا سير باك لا تحفظ والو. وانت مسالي. مسالي اكثر منك، فهمتي؟ انت الا كنتي انت مسالي، انا مسالي اكثر منك. يا لا حامض، كيفاش بغينا زعما نلعبوا معاك هاد اللعبة ساعة ما صدقتيش انت، غير اللي ما بغاش يخدم. السلام عليكم l'équipe، خاصني خدام يجي يفتح الصباح، لازم تكون عنده طوموبيل، يفتح الصباح على 7 pile ولا 6:30، ما يقول ما يخرجوا الدراري باش يروحوا يقراو، ويغلق على 11:30 ولا 12 تاع الليل. وعنده راح يفطر، عنده 10 دقائق من 12 ل 12:10 على 12:20 يروح يفطر. كاين هنا قرقوطي شي قانطيط عليه يدبر راسو ويفطر عليها. نعطي له 2.5 ملايين للشهر، اللي حاب يخدم ولا يبعث لي message ولا يكومونتي نبعث له انا. وما عندكش شي كوري فين تربطو، فهمتي؟ تبقى تعلفو. هو راه هي هادي، تعطيه نتايا شحال؟ 25000 ريال في الشهر، يبقى يحل مع 7 و6 ل 12 د الليل. روبو ما دارهاش اخويا. بالرجوله احسن تلواط ولا تزلال باش يفهمنا كل شيء هو ديال المغرب. نقانا اخويا تنقولوا. كاينه ازيدي ولا نضرب بيدي، نخوي جيبي على مولات الشيبي، امي شربي عمري وانا نخلص، نعطيك دمي ونعيشها بالبهربه. الله يحفظك في الزين ويزيدك من الله يحفظك في الزين. باش تعرفوني ما عنديش مع فهمتي، ما عنديش مع هاد السهرة الخاويه. اللي يزيدك في الزين ويحجبك من العين. ايوا زريقه عادي مع الغاشي. صاحبي كندير شي طواجن ناضين. هو شنو هذا؟ كيف دايرين ننفض كل انت دابا. والله تتزقاو بلاتي بلاتي، راه هاد البلاد انا ترى تيمو ما كيف دايرين. اول مرة نشوف طاجين تيتيمم. واقيلا دايرها في الوسط، واقيلا دايرها باش يتقل بها الطاجين باش ما يتجقلبش. هاد خونا هذا professionnel vrai، عنده الخدمة اللي كتستناك انت وصاحبك لما خديتوش الباك. واجدين الدراري دابا شوية غنطلع. واجدين صاحبي، اراك الفراج. انا راه ملي قلتي لي كاين هاد ال bricole وانا جاي واجد من الدار. يلا نطلعوا، يلا يلا. فيها خلقة عايشة ومرتاحة. يلا واحد جوج ثلاثة، هز. فيها خلقة عايشة دور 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 دور. وانا ماشي بتمرجح فيها مرتاح. و bricole ناضي هذا، شفتوا لينا الدراري. شنو واش ما بقاش العماريه، ما بقاش البنت تهز في العماريه؟ ما زوينة هادي. لا مرتك نهار العرس يهزوها كسه ديال الرجال. بلا ما تدخل عليها هذيك الليلة غنسى. الدري الاخر ضرب لهم كلشي في الزيرو. وصل لهم الفكرة ديال ان راه ما جاتش بال costume والصباط المقمقم، راه خاصك غير تكون داير فيها مدمدم. هادو كتبوا الكتاب وانا وياك الزين باقيين. عليكم، اليوم عندنا العقد انا ويمات. اليوم جينا عند العدول. انا في واحد الخلعة كبيرة، عماد قال لي قلبو كيضرب. واحد فيك بالزواج ما كنتش غير كنقول ما كانش. اخباركم دابا بحال هاد الفلالس ديال 2 دراهم تيتزوجوا على بحال هاد الفيديوهات يبقاو يبانو في التيك توك راه حنا مزوجين. هو نحلف عليها لا يبقى يصرف عليه بابا التيك توك ولا تصرف عليه ماما. ايوا هو ما عندك ما تسالو. سمع الصلاة على النبي وقف قال لك ما كتعاوديش الصلاة على النبي. Hi, so how you feel about the water today? It's beautiful outside today. Look at the sun. لا لا، هذا خاصو يمشي يتجند الإجباري. لا العسكر ينادي ما فيهاش شك. وبلا ما تعطيوه السلاح، لا بلاش ما يحتاج. انا فاش كنوضها مع الوالد. مالك اخونا؟ مالك؟ طايفت مع عصام. وين طايت مع عصام؟ انا وانت مع الوالد. هذاك مالو؟ شنو؟ هذاك الكاسور، كاسور شريته. انت والله خديتي بالرب. مالك اخونا؟ مالك؟ طايفت مع عصام. وين طايت مع عصام؟ مالك؟ انا وانت مع الوالد. هذاك مالو؟ شنو؟ قرصون. كاسور شريته. انت والله خديتي بالرب. مالك اخونا؟ 260 فيديو فوق ما تنشوفوش نموت بالضحك بالراجل. فيديو عمرو فاش اللي ضحكني. فاش كيبغيو يختاروا البلاصة اللي يديروا فيها la fac في المغرب، بعيدة على المدينة، ولا بغى يوصل لها شي واحد خاصو ساعة ديال الطريق والشمس مطنطنه، هذه هي البلاصة. الو démarrer ليا الطراكس، راه لقيت البلاصة فين غنديروا la fac. والله ما كذب، هادشي ما فهمتش علاش la fac في المغرب تتلقاها في شي بلاصة صحراء قاحله، لا طير يطير ولا وحش يسير، فهمتي؟ حنا طلبه اللي غاديين تنتجاراو، وما تتلقى فين تدرك زعما الشجار ولا حتى الحجر والو. غير تشرب منك التراب والشمس فوق راسك، تتوصل لهم فين طنطن، تترتاح شوية، تترتاح هي وتترجع بحالك للدار صافي. القراية العام الجاي ان شاء الله، والعام اللي موراه تتعيا وتتجلس بحالك. عروس اندونيسيه تتصدر مواقع التواصل بعد رفضها ازالة الشعر الزائد يوم زفافها، مفضلة الحفاظ على مظهرها وجمالها الطبيعي. يا جمال جمالك جمال دلالك دلال، جمال مش عادي وكلامك كلام. والله يا أخي ال moustache لا، les lentilles البيوضيه ال moustache لا. الحاجة الوحيدة اللي ما فهمتهاش هو هذا، هما الطيور هذا وكيطيروا في السما وباقيين في المغرب. اخويا بكل بساطة حيت ما عندهمش اخنوش في البرلمان، فهمتي كيف دايرة الحياة في اوروبا؟ خويا كيف دايرة الحياة في اوروبا؟ خويا الحياة في اوروبا une fois كتجي كتاخذ الفيزا كيعطيك واحد النبتة، انا نوريها لك. يا خويا هذه هي النبتة، انت وزارك. انا جات فيا هذه كتنبت غير 20 اورو، ماشي شي حاجة، ولكن المهم صافي الحمد لله، فهمتي. كاين اللي كتنوض ليه 100، الخير والبركة، 50. انا فهمتي هذا هو زهري. المهم هذه une fois كتاخذ الفيزا تعطيوها لك هي الاولى، فهمتيني. كتاخذ الفيزا كيعطيوها لك، ما كتنبتش في المغرب. يعني مثلا عطاوك الفيزا مثلا اليوم وغادي تمشي من دابا شهر، واخا ديرها في الدار عندك في المغرب ما غاديش تنوض. خاصك تجي هنايا مع كتأقلم مع الجو ديال اوروبا صافي. كتسقيها مرة في السيمانة، كتعطيك 20 اورو، ماشي شي حاجة mais bon، فهمتي. الحمد لله الحمد لله. خويا واش يسحب لكم اوروبا كطيح فيها الفلوس بالشارع، ولا ما ضربتي تماره لا صورتي شي لعبه؟ شو اوروبا شكون اللي تيمشي تما تيجي بروحو، اللي تيكون تيضرب على تماره مولاف. اما دوك باردين الكتاب راه كنسمعوهم كيكريسيو تما. دابا تصور انت معايا بنادم غادي لاوروبا باش يغير الحياة ديالو تيمشي يسرق تما. هادي اللي ما بغاش تفهم لي انا، والله ما بغات تفهم لي كيفاش، ما نعرف علاش السببات ما عرفناش. اسرع من 5G. I need an egg. Thank you. خاصنا هاد الفيديو نوريوه لصحاب الاتصالات، فهمتي باش يحشموا شي شوية راه بزاف. المهم الخوت وصلنا la fin ديال la vidéo، ما تنساش ديك like، دير شي commentaire يكون زوين بحالك، ما تنساش دوز عندي انستغرام و peace ليكم.